ما كناش كنتخيلوا الوضع يوصل لهادشي اللي هو وصل له. يعني هاد الناس كاملين الاخوان، هاد الناس كاملين كلمة وحده متفقين عليها، وهما يطيحوا الاخ يوسف الزروالي في الفخ. كل واحد من كيجور الصمطه ديالو، حنا كنتفرجوا ولكن راه ما كناكلوش التبن. حنا متبعين القضية من بدات، ولكن عا باش تفهموا واحد ال message، وهذا ال message عيينا نوصلوه لكم بان حنا راه ما كناكلوش التبن، وراه ماشي اي حاجة كتقال في المواقع التواصل كتكون صحيحه. حنا الاخوان واحد المجموعة صغيرة مقتنعين الاخوان بان الاخ يوسف الزروالي ضحية ديال واحد المجموعة، الهم ديالهم الكبير هما يدخلوا الفلوس، وهذه حقيقة الاخوان ما كيبغيوش يعترفوا بها. الهم ديالهم الكبير هما يدخلوا الفلوس بالاسم ديال الاخ يوسف الزروالي. مي كنقول هذا الكلام الاخوان كنحطوا الدليل عليه، وخير دليل على هذا الكلام احنا كنشوفوا ماشي شهر ولا شهرين ولا 3 شهور، هذه راه اعوام الاخوان، نفس الاسطوانة كتعاود، نفس الاسطوانة كتعاود، وهي كلمة وحده: الزروالي نصاب، الزروالي. ما حنا ما كنبغيوش الاخوان نكرروا نفس الهضرة، كنبغيوش الاخوان نعاودوا نفس الهضرة، لان هاد الهضرة الاخوان سمعناها مرارا وتكرارا. خوتي العزاز، هذا message موجه يعني لهاد الامثال، لهاد امثال اشباه الرجال الاخوان، اللي الهم ديالهم الكبير هما خصهم يدبروا على راسهم، خصهم يرضيو عليهم سيادهم الاخوان ويسردوا لهم super chat. ما كاينه لا خدمة ولا ردمه، ما كاينه لا محاربة الفساد ولا حتى شي حاجة. حنا الاخوان مقتنعين بواحد الحاجة كنقولوها، كنوضوا كنتكلموا وكنمشيو نخدموا على راسنا، لكن لا كنشوفوا الضفة الاخرى. تصور معايا واحد داير live مع 9 وداير live مع 10 وداير live مع 12، هو الهم ديالو الكبير هو خصو يصور واحد المقدار في النهار باش يقدر يدوز به النهار، باش يدوز به النهار. لو كان هادشي اللي كيقولوا صحيح كانش هيبقى فينا الحال، كنا من الاوائل اللي عنساندوهم الاخوان في هادشي اللي كيقولوه، ولكن لا، حنا كنشوفوا العكس. يعني بنادم من اجل خصو يدبر على راسو يقدر يقول اللي كاينه واللي ما كايناش، وراه هادشي اللي كاين اخوتي، وهذا message عينا كنتكلموا به. حنا دائما كنقولوا الزروالي ماشي ملك، فيه شي حاجة زوينة وفيه شي حاجة عيانه، لان مي كنقولوا الزروالي ماشي ملك، واستغفر الله على هاد الكلمة هادي، بان الزروالي قادر يغلط. هادشي علاش حنا المواقع التواصل دارت، هادشي علاش الاخوان حنا كننتقدوا على حسب العيوب ديال الانسان، ودائما كنقولوها الاخوان حنا كننصحوا ماشي كنسبوا ولا كنعايروا ولا كنقذفوا شي واحد، وما عندنا حتى شي ربح الاخوان في هادشي اللي كنديروه. عاد كيبقى فينا الحال هي واحد المجموعة الاخوان، واحد الكليكه كلاو وشربوا وسفوا الدم ديال بنادم، وباقي نفس الاسطوانة كتعاود، نفس الاسطوانة كتعاود. ونحلف عليكم بالله الاخوان، نحلف عليها بالله والله العظيم، ويتقطع الدعم، تقطع الدعم، يتقطع الدعم، والله ما تلقى شي واحد من هاد الكليكه دايرين شي مباشر ولا دايرين شي حاجة. لكن لا، راه مادام كاين الدعم. مادام كاين الدعم راه كاينه اللايفات، واللايفات الاخوان راه كاينه في الصباح وفي الليل، وكاينه حتى في نص النهار، بحال اللي عندهم 3 ديال ال traitement في النهار، عندهم في الفطور وفي الغداء وفي العشاء، باش اللي فلت ديال الصباح يحصل ديال الغداء، واللي فلت ديال الغداء يحصل ديال العشاء. راه هذا هو ال système اللي كيتمشاو به. راه يكذب عليكم حتى شي واحد يقول لك انا كنحارب الفساد، ولا اللي بغى يحارب الفساد راه حنا عارفين بلاصتو فين هو. ولا كان الزروالي غلط راه القانون عيعاقبو الاخوان. ولكن باش نبقاو صباحا ومساء نفس الاسطوانة كتعاود، هذا راه كيبقى فينا الحال الاخوان. وهذا راه ولد بلادنا. هادشي علاش حنا كنخرجوا ونقولوا ولو الاخوان نخرجوا ولو نكونوا فئة قليله عند الله سبحانه وتعالى، غتكون فئة كثيرة الاخوان. علاش؟ لان حنا ما عمرنا كانت النية ديالنا الاخوان باش نقولوا شي كلمة باش يرضي علينا شي واحد ولا يبارطاجينا، وهلا يبارطاجينا شي واحد، هلا يدخل شي درهم من هادشي اللي حنا كنديرو. لان بعد ساعة كيبقى يجينا الضحك، بعد ساعة كنبقى نضحكو. علاش؟ كيبقاو يحطوا علينا شي تهم، ويبقاو يسبونا ويبقاو يعايرونا مثلا في الخاص، ولا مثلا في راه حنا مقتنعين بواحد الحاجة راه ما يقدر حتى شي واحد يحيدنا. وما عمرنا تشوفوا الوجه ديالنا، الوجه ديالنا ما عمرنا عنقلبوه، ما عمرنا عنقلبوه. انسان يقول خيرا او يصمت، هذا هو الشعار ديالنا. وماشي انا الاخوان، بزاف ديال الاخوان اللي كنا مجموعين على واحد القضية، بزاف بينا الاخوان باقي مقتنعين بان راه كاين الخير وكاين الشر. راه ما يقدر حتى شي واحد الاخوان يقدر يبدل يعني هادشي اللي حنا كنقولوه. دائما حنا مقتنعين بحاجة وحده، وهادشي ما يقدر يحيدو لنا حتى شي واحد. هادشي علاش كتشوفونا بنفس الوجه، بنفس الوجه كتشوفونا به، كما كتشوفونا البارح غتشوفونا اليوم وتشوفونا غدا. هذه هي الحقيقة اللي كتضر بعض اشباه الرجال الاخوان، هذه هي الحاجة اللي كتضرهم. قول لك انت فوقاش فوقاش، هاد فوقاش علامة استفهام الاخوان حداها، علامة استفهام احداها. وحنا الاخوان كما كتعرفونا حنا باقي ما كنتسناو حتى شي واحد يرضي علينا، وما كنتسناو حتى شي واحد يعطينا شي حاجة. دائما مقتنعين بان الخير كاينه والشر كاينه. خوتي العزاز كنكتفيو بهذا القدر هذا، وكنتمناو من الله سبحانه وتعالى في هذا النهار مبارك ربي يفرج علينا ويفرج على جميع الامة الاسلامية. دائما شعارنا واحد، الله الوطن الملك. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.